السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي لكم تحياتي، أهلا وسهلا بكم على قناة النورانيوم. أنا مستر نور الدين في السلسلة اللي بدأناها وهي حل أسئلة السكول بوك لمنهج الكيمستري، والنهاردة بإذن الله معادنا مع تشابتر 2. نبدأ على طول، وده رقمنا قلنا 0100، ده رقم التواصل على الواتساب. لو عندك أي استفسار اوعى تتردد وابعت لنا السؤال فورا، وان شاء الله هنجاوبك بكل استفاضة. وممكن تعمل جوين للجروب بتاعنا على الفيسبوك اسمه The Genius in Chemistry او العبقري في الكيمياء باللغة العربية. اول سؤال بيقول لي explain by balanced chemical equation how can you differentiate practically between by experiment between each pair of the following salts. الاول لازم نعرف ان السؤال الديفرنشيشن في الغالب ما بيطلبش الايكويشنز الا لو قال لي باي ايكويشنز. طيب ثانيا ان سؤال الديفرنشيشن بيعتمد على الاوبزرفيشن، يعني لازم تقول الاكسبيرمنت، يعني انت هتضيف ايه الرياجنت اللي هتضيفه، وبعد كده لازم تقول ان هنا هيحصل ريزلت معينه وهنا مش هيحصل، او لو حصل رياكشن مع الاثنين هيدي ناتج مختلف في كل واحد من الاثنين. يعني لو طلع هنا جاز وليكن الهيدروجين، لازم اقول الجاز ده how to detect it. يعني الهيدروجين مثلا burns with pop sound. الكربون دايوكسيد turns lime water turbid. ال SO2 بقول ان هو turns a paper weighted with K2Cr2O7 اللي هو البوتاسيوم دايكرومات acidified by sulfuric acid into green. يبقى لازم اقول الجاز واقول ان هو how to detect it. طبعا عندنا ال H2S عنده bad odor، اما ال SO2 عنده irritating smell. ال H2S بيحول البيبر اللي هي weighted ب lead to acetate into black. طيب عندي هنا صوديوم سلفايت وصوديوم سلفيت، ايرون 2 كلورايد وايرون 3 كلورايد، وصوديوم نيترايت وصوديوم نيتريت، وصوديوم كلورايد والومنيوم كلورايد. تعال نبدأ في أول واحدة اللي هي السلفايت والسلفيت. طبعا السلفايت دي تبع جروب دايل HCl اللي هو الأول، أما السلفيت دي تبع الباريوم كلورايد. فاستخدم الرياجنت الأضعف اللي هو الهيدروكلوريك أسيد. الهيدروكلوريك أسيد مع السلفايت اللي بيحصل، بقول إن السلفر دايوكسيد جاز اللي هو ال SO2 evolves، اللي هو شوف قلت لك لازم أقول الديتكشن of the gas which has a very irritating smell. وايه تاني turns a paper wet with potassium dichromate acidified by sulfuric acid into green. اما السلفيت no reaction. واكتب الايكويشن Na2SO3 ده صوديوم سلفايت بلس 2HCl دايل هيدينا 2NaCl بلس H2O بلس SO2. بعد كده ال SO2 ده هيتفاعل مع ال K2Cr2O7 اللي هو فيه H2SO4 كمان، هيدينا K2SO4 بلس Cr2SO4 باي 3، وده سبب اللون الجرين اللي هي بسميها كروميوم 3 سلفيت. يبقى هنا ليه بيتكون جرين كلر؟ هقوله due to the formation of chromium 2 sulfate. تعال ناخد التانية، بيقول لي ايرون 2 كلورايد وايرون 3 كلورايد. طبعا هاخد الصوديوم هيدروكسيد وده الكونفيرماتوري، اما لو كانت المين اكسبيرمنت بالامونيوم هيدروكسيد. الايرون 2 كلورايد مع الصوديوم هيدروكسيد بيدينا وايت جرين BBT. ده من مين؟ طبعا من الايرون 2 هيدروكسيد. اما الايرون 3 هيدينا ريدش براون جيلاتينيوس PBT. من مين؟ من الايرون 3 هيدروكسيد. يبقى هنا الايكويشن FeSO4 بلس 2NaOH هيدينا Na2SO4 بلس FeOH باي 2، وهو ده الجرين وايت BBT. اما ال FeCl3 بلس 3NaOH هيدينا FeOH باي 3، وده الجرين او الريدش براون BBT مع 3NaCl. طيب عندي صوديوم نيترايت وصوديوم نيتريت، وديت ممكن اعمل لها ديفرنشيشن ب 3 ميثودز. النيترايت تبع الدايل HCl، اما النيتريت تبع الكونك سلفوريك اسيد. طيب اعمل ايه؟ قلت لك استخدم الرياجنت الاضعف اللي هو الهيدروكلوريك اسيد اللي هيرياكت مع النيتريت بس مش هيعمل رياكشن مع النيتريت. دي اول اكسبيرمنت باي ادينج دايل HCl colorless nitric oxide اللي هو ال NO جاز. وافتكر NO يعني نو، NO اللي هو النيتريك اوكسيد، نو كلر يعني هو colorless.
ولو تحول وهو طالع عند الماوث تيست تيوب بيعمل رياكشن مع الاكسجين ويدينا الريدش براون جاز اللي هو النيتروجين داي اوكسيد. اما النيتريت نو رياكشن. طيب الايكويشن NaNO2 بلس HCl هيدينا NaCl بلس HNO2. ال HNO2 هيحصل له analysis او هيحصل له decomposition ويدينا HNO3 بلس H2O بلس NO. ال NO ده اللي هو النيتريك اوكسيد ده colorless وهو طالع عند الماوث اوف ذا تيست تيوب بيقابل الاكسجين بتاع الاير ويتحول لنيتروجين داي اوكسيد اللي هو ال NO2 ده لونه ريدش براون. يبقى عندنا في المنهج بتاعنا عندنا الريدش براون مره جاز ومره PBT. لو كان PBT يبقى ده الايرن 3 هيدروكسيد، اما لو كان جاز ده النيتروجين داي اوكسيد. عندي الصوديوم كلورايد والالومنيوم كلورايد باي ادنج صوديوم هيدروكسيد. الصوديوم هيدروكسيد ما يعملش رياكشن مع الصوديوم كلورايد لان ده صوديوم وده صوديوم نو رياكشن. اما الالومنيوم كلورايد مع الصوديوم هيدروكسيد بيدينا وايت جيلاتينيوس PBT من الالومنيوم هيدروكسيد اللي بيدوب which is soluble in excess amount of sodium hydroxide. يبقى هنا AlCl3 plus NaOH المفروض 3NaOH هيدينا AlOH by 3 plus 3NaCl. تاني الايكويشن AlCl3 plus 3NaOH هيدينا AlOH by 3 plus 3NaCl. ال AlOH by 3 اللي هو الالومنيوم هيدروكسيد لو كان في اكسس من ال NaOH هيكون soluble substance اللي هي صوديوم ميتا الومينيت اللي هي ال NaAlO2 ده بيدوب في الميه فعشان كده ال PBT بيديسابير. طيب بيقول لي write the name of the and the formula of acidic or basic radicals which give the following product during test them. بيقول لي السولت solution plus sodium hydroxide solution produces white green. صوديوم هيدروكسيد يبقى دماغك تفكر بثلاث طرق، يا اما ايرن 2 يا اما ايرن 3 يا اما الومنيوم. طيب ادانا ايه؟ ادانا جرين وايت. الجرين وايت ده او الوايت جرين يبقى ده الايرن 2 اللي هو الاف اي بوزيتيف 2. لتر بي قال لي سولت سولوشن بلس المغنيسيوم سلفيت. المغنيسيوم سلفيت والله جت عشان اعمل بيها ديفرنشيشن ما بين الكربونات والبايكربونات. طيب الكربونات بتدي وايت بي تي بس اون كولد، اما البايكربونات بيقول لي افتر هيتنج. طب نقرا السؤال. قال لي السولت سولوشن بلس مغنيسيوم سلفيت سولوشن بروديوس وايت بي بي تي افتر هيت، يبقى ده البايكربونات HCO3 نيجاتيف 1. لتر سي سولت سولوشن بلس سيلفر نيتريت. السيلفر نيتريت داخله معانا في المنهج ب 6 اكسبيرمنتس. تاني سيلفر نيتريت داخله معانا ب 6 اكسبيرمنتس في الرياكشن في الشابتر بتاع شابتر 2. طيب قال لي بتدينا يلو بي بي تي. يلو بي بي تي يبقى انا كده فكرت في تفكيرين اتنين بس او احتمالين اتنين بس، يا الايودايد يا الفوسفيت. افرق بينهم ازاي؟ الايودايد بيكون insoluble in ammonia solution، اما الفوسفيت بيكون soluble. هنا بيقول لي ان اليلو بي بي تي insoluble في الامونيا سولوشن، اقول له ثانك يو ده الايودايد اي نيجاتيف 1. خلي بالك اوعى تكتب لي ايودين. الايودين ده اسم الجاز مش راديكال. الراديكال يا ابني يعني ده ايون، يعني عليه تشارج، يعني يا نيجاتيف يا بوزيتيف. يعني اوعى في الامتحان ويقول لك تشوز، يقول لك ان الراديكال ده ايودايد ولا ايودين ولا هيدروجين برومايد ولا هيدروجين ايودايد وتقول لي ايودين. لا، الراديكال عباره عن ايون، يعني اي نيجاتيف 1 اسمه ايودايد مش ايودين. بيقول لي write one use for the following reagent with explanation by symbolic equation. الامونيوم هيدروكسيد والباريوم كلورايد والسيلفر نيتريت والاسيديفايد بوتاسيوم بيرمنجانيت. نمسك اول واحده. قال لي ده reagent for iron 2 وايرن 3 والالومنيوم بوزيتيف 3. ده reagent ليهم وهاخد اي example. ال FeCl3 plus NH4OH هيدينا 3NH4Cl plus FeOH by 3. letter B ده بيكون reagent for phosphate and sulfate ions. هاخد اي example Na3PO4 plus 3BaCl2 الباريوم كلورايد هيدينا Ba3BO4 by 2 ده الباريوم فوسفات
plus 6NaCl. letter C ده بيكون reagent for chloride and bromide ions. او ممكن ازود طبعا، احنا قلنا ان السيلفر نيتريت ليها 6 experiments، يعني بتعمل ديتكشن لمين؟ اول حاجه سلفايت، تاني حاجه سلفايد، تالت حاجه كلورايد، برومايد، ايودايد اند فوسفيت. هاخد اي اكزامبل، ال Na3PO4 وده الفوسفيت مع ال AgNO3 هيدينا 3NaNO3 بلس Ag3PO4 وده السيلفر فوسفيت، ده عبارة عن يلو PBT soluble in ammonia solution. طيب هنا البرمنجانيت ده reagent for nitrite anion، وديت لما قلت لك في بين النيترايت والنيتريت ممكن اعمل 3 experiments. انا عملنا واحده اللي هي ال HCl. طب الثانيه يا مستر ممكن احط الاسيديفايد KMNO4. الفايلت كلر هيحصل له ريموفنج مع النيترايت لكن مع النيتريت لا. طيب التجربه الثالثه ممكن اعمل البلاك رينج او البراون رينج اكسبيرمنت، هيتكون البلاك رينج او البراون رينج هتتكون مع النيتريت مش هتتكون مع النيترايت. يبقى هنا ده reagent for nitrite anion اللي هي الايكويشن بتاعتنا 5NaNO2 plus KMNO4 plus 3H2SO4 هيدينا NaNO3 ده صوديوم نيتريت وK2SO4 وMnSO4 وميه. خلي بالك ان كل البرودكتس دي بتكون colorless عشان كده اللون بيختفي. Choose the right answer from those below each sentences. بيقول لي salt solution plus barium chloride solution produce white PBT insoluble in acids. تاني salt solution مع الباريوم كلورايد. باريوم كلورايد يبقى انا بتكلم على فوسفيت او بتكلم على سلفيت. طيب افرق بينهم ازاي؟ بس solubility. قال لي insoluble ما بيدوبش، يبقى اهلا وسهلا بالسلفيت. salt solution plus lead 2 acetate. الليد 2 acetate هنا جت مرتين، مره مع السلفيت ومره مع الهيدروجين سلفايد. طيب اعرفهم ازاي؟ السلفيت بتدي وايت BBT، اما السلفايد اي حاجه فيها سلفايد بلاك BBT. قال لي ده بروديوس بلاك BBT ما تكملش، يبقى ده السلفايد على طول. طيب salt solution plus sodium hydroxide solution produces reddish brown. قلنا reddish brown يبقى ده الايرن 3. solid salt plus hydrochloric acid produces gas عنده irritating smell with yellow BBT. بص اول ما يقول لي irritating smell ده ال SO2. طيب ال SO2 ده بييفولف مع اتنين، مع السلفايت والثايوسلفيت. طب هعرف ازاي؟ دايما الثاي ما تستعجلش. لو قال لك ان في يالو BBT is formed من السلفر يبقى ده الثايوسلفيت، ما جابلكش سيره اليالو BBT يبقى ده السلفايت. سلفايت تاني هنا قال لي ده with yellow PBT يبقى الإجابة ثايوسلفيت. طيب بيقول لي give reason for with explanation by simple equations as possible. بيقول لي on adding sodium hydroxide gradually to aluminum chloride solution white BBT is formed then disappear. ده compound أو ده سؤال مركب، يعني عايز يعرف ليه بيكون وايت BBT وبعد كده ليه بيديسابير. احنا اتعودنا يا ولاد لو في BBT ده معناه ان بتتكون insoluble substance. طب لو حصل لها ديسابير ده معناه ان في رياكشن جديد حصل وتكونت نيو سبستانس، بس السبستانس الجديده بتكون soluble في الوتر، وفعلا ده اللي حصل. الاول بيتكون due to the formation of insoluble aluminum hydroxide اللي ده insoluble. طيب بعد كده ده dissolves in excess amount of sodium hydroxide forming soluble sodium meta-aluminate، واكتب الايكويشن بتاعتها اللي قلناها قبل كده. طيب dilute hydrochloric acid isn't used to differentiate between sodium carbonate and bicarbonate. طالما ما ينفعش استخدم حاجه في الديفرنشيشن يبقى اكيد الاثنين بيدوا نفس الريزلت. يبقى هنا ايه اللي بيحصل؟ قال لي because both of them react giving a carbon dioxide gas. يبقى هنا because it reacts with both of them giving a carbon dioxide gas that evolves with effervescence بيعمل فوران and makes lime water turbid. واعمل الايكويشن الكربونات مع ال HCl
هيدينا NaCl ووتر وكربون دايوكسيد. الكربون دايوكسيد ده لو عملت له باسنج في اللايم ووتر، خلي بالك احنا متعودين على اللايم ووتر، ممكن بعض الطلبه ما تركزش على الساينتفك تيرم او الساينتفك نيم اللي هو الكالسيوم هيدروكسيد. هيدينا كالسيوم كربونات وده بيكون سوليد مش اكوس بلس كربون دايوكسيد. اما البيكربونات برضو هتدي كربون دايوكسيد، يبقى الاثنين طلعوا كربون دايوكسيد، الاثنين عملوا ايفرفيزنس، الاثنين عملوا تربيديتي، فمش هينفع فرق بينهم بال HCl. The violet color of potassium permanganate solution acidified by sulfuric acid will be removed by adding potassium nitrite solution. قلنا ليه؟ لأن كل البرودكتس بتكون insoluble بتكون colorless. يبقى due to the formation of colorless compounds as MnSO4. يبقى الإيكويشن بتاعتنا 5NaNO2 plus KMnO4 plus H2SO4 هدينا NaNO3 plus K2SO4 plus MnSO4 plus 3H2O. ممكن طالب يقول لي يا مستر استنى، الMn هنا الفالنسي بتاعها او الاكسيديشن نمبر 2، يعني دي فيها 5، يعني المفروض كالرد. هقول لك فعلا هو كالرد، بس اللون بتاعه بيكون وردي فاتح جدا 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 ما بيبانش، فعشان كده بقول ان الكالر بيتسابير، لكن في الحقيقه هو كالرد بس الكالر بيكون بيل شاحب جدا. طيب ليه فلتر بيبر wetted by lead to acetate solution turns into black؟ بص اول ما بس امتى؟ when it exposed to hydrogen sulfide gas. لو عملنا الايكويشن هعرف الناتج. ليه؟ هيقول لي due to the formation of lead to sulfide، وانا قلت لك اي حاجه فيها سلفايد black PBT which has a black color، واكتب الايكويشن بتاعتي Na2S plus HCl هيدينا NaCl plus H2S. ال H2S ده يرجع يعمل رياكشن مع الليد تو اسيتيت ويعمل دبل سبستيتيوشن، يعني ال H تروح للاسيتيت وال PP تروح للS، فيدينا اسيتيك اسيد بلس PBS ده الليد تو سلفايد وده بلاك PBT. Violet vapor will produced during the reaction between conch sulfuric acid and potassium iodide. طيب هقول له due to the formation of violet fumes of from iodine. Again due to the formation of violet fumes from iodine. الايكويشن بتاعتي ال Ki plus H2SO4 بدل، يعني ال K تاخد ال SO4 وال H مع ال I هيدينا HI. خلي بالك ال HI ده colorless، لكن وهو طالع يقابله السلفوريك اسيد يقول له رايح فين؟ انا هعمل لك اوكسيديشن، ويتكون الووتر والسلفر دايوكسيد والايودين. الايودين فيبور دي هي اللي لونها فايلت. بيقول لي choose from column A what is suitable for from column B on adding silver nitrate solution to the solution of some anions وال PBT is formed. انا قلت لك ان السيلفر نايتريت ليها 6 experiments، دولت 4. بيقول لي نمبر 1 بيقول لي ده soluble in ammonia solution، يعني البي بي تي اللي بيكون soluble in ammonia. soluble in ammonia solution يبقى ده الكلورايد. طيب نمبر 2 soluble slowly in ammonia solution يبقى ده البرومايد. insoluble اصلا in ammonia solution يكون الايودايد. طب soluble in nitric acid and ammonia solution، وهنا اقف. طب ما انت اخترت في نمبر 2 soluble in ammonia solution اخترت الكلورايد، طب ليه ما اخترتش يا مستر الفوسفيت؟ ما هي بتدوب هي كمان في الامونيا سولوشن. هقول لك استنى، اصل الفوسفيت بتديزولف في الامونيا سولوشن ومعاها النيتريك اسيد كمان. اوكي، يبقى soluble in nitric acid and ammonia solution يبقى ده الفوسفيت. Sodium hydroxide solution is added to 3 salt solutions of chlorides. قال لي the following are formed. First, white gelatinous PBT is formed. Second, reddish brown PBT is formed. Third, white green PBT is formed. طيب ايه المطلوب؟ قال لي mention the basic radicals for every one of the 3 salts and write equations. طيب اول واحد قال لي white gelatinous PBT يبقى ده مين؟ الالومنيوم بوزيتيف 3. الايكويشن AlCl3 plus 3NaOH هيدينا AlOH by 3 plus 3NaCl. طب الريدش براون انا قلت لك طالما بي بي تي يبقى ده الايرن 3 على طول. الايكويشن بتاعتك
FeCl3 plus 3NaOH هيدينا 3NaCl plus FeOH by 3 وهو ده طبعا الريدش براون بي بي تي. طيب وايت جرين يبقى ده على طول هو اللي في منهجنا الايرن 2 واكتب الايكويشن بتاعتي FeCl2 plus 2NaOH هيدينا 2NaCl plus FeOH by 2. طيب بيقول لي hydrochloric acid is added to 3 sodium salts in solid state. واحنا عارفين طبعا ان الاكسبيرمنت او المين اكسبيرمنت في ال HCl بقول السوليد سولت مع ال HCl. قال لي first gas evolved which has a very irritating smell. اتفقنا ان هو ال SO2 and turns paper with acidified potassium dichromate into green. انت يا مستر قلت لنا سلفايت والثيوسلفيت، قلت لك ايوه بس لو قال لك ان في يالو بي بي تي يبقى ده الثيوسلفيت، ما جابلكش سيره اليالو بي بي تي من السلفر يبقى ده الاولاني اللي هو السلفايت. second colorless gas evolved which turned reddish brown. استنى reddish brown يبقى الايرن 3؟ لا ده جاز. طالما جاز الاول colorless يبقى ال NO، لما يتحول لreddish brown جاز يبقى ده ال NO2. reddish brown at the mouth of the test tube طبعا ده النيترايت. طب واحد يقول لي يا مستر ينفع اقول النيتريك اوكسايد؟ النيتريك اوكسايد ده الجاز اللي بيطلع وبيتحول بعد كده النيترون دايوكسيد، لكن الانايون هو النيترايت. يعني اوعى تتلخبط ما بين الانايون والجاز اللي بيطلع. Third قال لي colorless gas evolved which has irritating smell with suspension of yellow، يبقى ده الثيوسلفيت. طيب mention the acidic radical for every one of 3 salts and write equations of the reaction. طبعا اتفقنا الاولاني السلفايت SO3 negative 2 وهنا الايكويشن Na2SO3 plus HCl. كل اللي بعمله يا ولاد بعمل دبل سبستيتيوشن، يعني ال Na عليها بوزيتيف تاخد ال Cl النيجاتيف يدينا 2NaCl، وال H البوزيتيف تاخد ال SO3 النيجاتيف يدينا H2SO3 اللي بيتفكك لووتر وسلفر دايوكسيد. بعد كده السلفر دايوكسيد بيتفاعل مع البوتاسيوم دايكروميت اند سو اون، ودي قلناها قبل كده. الثانيه قلنا هيكون النيترايت NO2 نيجاتيف 1 والايكويشن بتاعتها برضو قلناها قبل كده. بعد كده قلنا الثيوسلفيت لان ادانا يالو بي بي تي، ودي الايكويشن بتاعتها Na2S2O3 بلس 2HCl. هبدل هنا ال H هتاخد ال S2O3 وال Na تاخد Cl، بيدينا الاول NaCl. ال H2S2O3 هو شبه ال H2SO3 اللي يتفكك لووتر و SO2 اوكي، وفي سلفر زياده يبقى بلس اس. خلي بالك تاني كده الايكويشن اللي فاتت كانت H2SO3، هنا H2S2O3 يعني في اس زياده هي اللي بتترسب، ده السسبنشن اللي بيتكون. قال لي هنا بقى بيقول لي 25 مللي اوف صوديوم هيدروكسيد ال NaOH solution was titrated، واول ما يقول لي titrated على طول يا معلم اكتب الرول بتاعه التايتريشن. with 0.1 molar sulfuric acid solution the acid volume consumed at the equivalent point is 8 milli وcalculate the concentration of sodium hydroxide solution. اول حاجه وانا بقرا البروبلم لازم اطلع الجبن. بيقول لي 25 مللي اوف صوديوم هيدروكسيد، اقف هيدروكسيد يعني بيز يبقى ده وملي يعني فوليوم يبقى ده الفي بي، تايتريتد مع 0.1 مولر يعني ده كونسنتريشن، بس ده بتاع البيز قال لي لا اوف سلفوريك اسيد يبقى ده المولاريتي يعني الام اي. طيب قال لي ان الفوليوم كونسيومد كان 8 مللي يبقى ده الفي اي. calculate the concentration of sodium hydroxide يبقى انا عايز اجيب الام بي. اول حاجه اكتب الايكويشن 2NaOH بلس H2SO4 هيدينا Na2SO4 بلس ووتر، وهنا لازم اكتب الايكويشن بالانسد. ليه؟ لان البالانس بحتاجه في الرول، وده الجبن الفي بي ب 25. طبعا الملي بقولها تايمز 3 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 عشان اخليها لتر. طبعا هتقول لي يا مستر طب ما هم هيطيروا مع بعض، اقول لك ماليش دعوه، لازم تتعود على كده لانك في مسائل لازم تشتغل فيها بالليتر، فانت لو متعود على ملي ممكن تحلها غلط. ال VP equal 25 ملي يعني تايمز 10 باور نيجاتيف 3، ال MA ب 0.1 وال VA ب 8 وال MB هو الانون، يبقى اللي جاي انك تكتب الرول
MAVA over NA equal MBVB over ال NB. طبعا ال MA ده الكونسنتريشن بتاع الاسيد، ال VA الفوليوم اوف ذا اسيد، ال NA number of moles of acid in the equation، ال MB الكونسنتريشن اوف بيز، طب ال VB الفوليوم اوف بيز، ال NB number of moles of the base في الايكويشن. طبعا هاخد الارقام واعوض بيها، وخلي بالك ان هنا انا حطيت جنب الفوليوم تايمز 10 باور نيجاتيف 3 عشان احولها للتر، واعمل كروس مالتيبليكيشن يطلع لي ان ال MB equal 0.064 مولر. اوكي، بيقول لي calculate the volume of 0.1 molar hydrochloric acid. calculate the volume يبقى انا عايز اجيب ال VA من 0.1 مولر ده ال MA، ده required for titration of 20 مللي of 0.5 molar sodium hydroxide. 20 مللي ده فوليوم بتاع البيز يبقى ده ال VB، و 0.5 مولر ده الكونسنتريشن يعني ال MB بتاعت البيز. هكتب الرول هنا ال HCl plus Na2CO3، هنا يدينا 2NaCl plus H2O plus CO2. هنا number of moles of acid equal to ده ال Na، البيز ب1. واحد يقول لي مستر بس ده ما فيش فيها OH، هقول لك ده بيزك سولت. بيزك سولت يعني لما بيديزولف في الووتر بيكون بيزك سولوشن. والجيفن اللي عندي ده ال VB وال MA وال VE هو الانون، وال MB 0.5. الرول بتاعتي نفس الرول MAVA over NA equal MBVB over ال NB، وهعوض بالجيفن اللي عندي، ومن هنا هجيب ال VA equal 200 مللي. ال V equal 200 مللي. واحد يقول لي مستر طب انت ليه هنا ما عملتش تايمز 10 باور نيجاتيف 3؟ هقول لك ان هي هتطير في الناحيتين، وهنا انا لو هاخد الفوليوم بالملي تطلع الفوليوم بالملي، يعني ال VA هنا هي الانون، حطيت ال VB اللي قصادها بالملي، فيطلع لي الناتج بتاع ال VA برضه بالملي. طب لو انا حاطط هنا لتر كان هتطلع 0.2 لتر. تاني لو انت سبت دي بالملي يبقى الفوليوم اللي هيطلع بالملي، لو حطيتها باللتر يطلع الناتج هنا باللتر. find out the mass، واول ما يقول لي الماس ليها عندنا 2 rules. الماس بتساوي النمبر اوف مولز تايمز المولر ماس، او ليها القانون الثلاثي بيقول ان الماس ايكوال الكونسنتريشن تايمز المولر ماس تايمز الفوليوم ان لتر. بيقول لي find out the mass of sodium hydroxide present in 25 milli solution which consumes by titration 15 milli of 0.1 molar of hydrochloric acid solution. طبعا لازم اكتب الايكويشن الاول. هنا عندي صوديوم هيدروكسيد مع ال HCl هيدينا NaCl ووتر. طبعا هنا واضح من المعادله ان ال Na ب1 وال NB برضه ب1. طلع الجيفن بتاعتك ال VB ب 25، ال MA ب 0.1، ال VA 15، وال MB هو الانون اللي مش موجود عندي، ومن خلاله هطلع الماس. يبقى لو طلب الماس لازم احسب الكونسنتريشن الاول، والرول كالعاده بنكتبها وبعد كده بنعوض ونجيب ال MB. طلعت ال MB ب 0.06 مولر. كده انا جبت المولاريتي، جبت الكونسنتريشن بتاعت البيز. طب محتاج اطلع الماس، بقول ان الماس ليها القانون الثلاثي بيقول ان الماس ايكوال الفوليوم طبعا بالليتر تايمز الكونسنتريشن تايمز المولر ماس. المولر ماس طبعا بقى مديني الاتوميك ماسز، ال Na ب 23 والO ب 16 والH ب 1، يبقى ال NaOH تطلع ب 40. ده الاتوميك ماس او سوري المولر ماس. فبعوض هنا الفوليوم كان ب 25 مللي، خليتها لتر طبعا، ودي المساله اللي لازم اخلي فيها الفوليوم بالليتر. يبقى هنا 25 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 تايمز الكونسنتريشن اللي انا طلعته قبل كده 0.06 تايمز ال 40 اللي هي المولر ماس تطلع ب 0.06 جرام. والمساله دي جت في امتحان ثانويه قبل كده كذا مره. المساله بتاعت